اهلا بكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة ل Let's Play Hexxit. اي نعم، كالعادة حلقة جديدة في Let's Play Hexxit، وبالطبيعة نسيت وين وصلنا. Bon، بنينا شوية، عملنا شوية حاجات. حسب ما نتفكر، bon ما نتفكرش الحقيقة. Bon، انا بنيت شوية donc اوفليني كالعادة، مش برشا مرة هذه، حكاية فارغة. Donc لهنا بنيت هكا طريق صغير، ولهنا لل portail نتاعنا في ال Twilight Forest، باش تكون خير الحكاية الكل. لهنا حطينا الواحد وسكرناه، يظهر من ال épisode الاخرى الحشيش باش الجماعة نتاعنا يكونوا في صحة جيدة. حاجة اخرى مهمة بنيتها كما تشوفوا نتاع الدجاج تنحى ولا لهنا. Donc بنيت واحدة صغيرة نتاع الدجاج لهنا، ماهيش نحل في الباب الواه وانا نجم نركز، ما نعرفش حاسيلو، ماهيش حاجة كبيرة ياسر، معناها هنا تنجم تدخل تنجم تشوف، ماهيش حاجة كبيرة بالرسمي. Mais bon، يحش شوف الزومبي زعما يعطيني حاجة كيف الاخوان منع. What the fuck، what the fuck، شنو شنو هذا الكل؟ يحش شنو هذا الكل؟ منين عليه وكيفاه؟ كهو c'est tout. باهي مشكلة، هما باش ياكلونا الدجاج نتاعنا، لازمنا نمشي عاد تو مت. لازمنا نحفروا لهنا فيزا فيزا باش ما عادش يدخلونا. باهي ما عادش عندنا بلاصة في l'inventaire، انتوما اش تحبوا. Donc كيما تشوفوا ولاو برشا برشا دجاجات. حازيلو ال rotten flesh هذيا نحي نتاع ال météore، خلي مسكاني. Bon، شنو باش نعملو توا؟ اول حاجة باش نعملوها توا باش نمشيو نرقدو. اللي تشوكوبو نتاعنا مازالو مريقلين، احسن الفرطاس هاكا قاعد غادي. نمشيو نرقدو اول حاجة. Donc اول حاجة، ثاني حاجة plutôt باش نعملوها، نحاولوا نعمل، نتلهيو شوية بال météore. Donc ماذا بيا نعمل هكا حاجة بال météore. Donc تعرفوا فما des météores يطيحوا بعد ساعات، و bon ما نجموش نلقاوهم. Donc باش نحاول نلقاهم بال meteor crash detector وال proximity detector. Donc ال crash detector يديتكتي لك وين كيفاش meteor gem به، يديتكتي لك وين اخر météore تاع معناها. Donc هذا باش نشوفوه تو وعلى الكتب. Sharpness 5، sharpness 5، يح 4 sharpness 5، باهية مش خايبة sharpness. Bon هذه قد هذه فيها sharpness 3. Donc باهي نعملو هذه ما عادش عندنا بلاصة، هذه ما عندنا بلاصة. الخبز نخليوه عندنا. تو الصنادق برجولية ما لقيت لهمش حل. الصنادق ما عرفتش كيف باش نعمل مع الصنادق هذم الكل، وكيف باش نحط الحاجات اللي عندي. معناها عندي لهنا يجي 60 bow، ما لقيتش كيف باش ننظمهم، ما لقيتش كيف باش نعمل برجولية. بالله ال backpack هذيا شنو نجم نعمل بها؟ نحطها تتحط زين. تفرج، لا ما تظهرش خسارة، تظهرش خسارة. لحظة نجموش نحط ال backpack هذا؟ والله نجم نحطه، والله نجم نحطوه في ال mask. يا تفرج له. نحطوه في اي بلاصة نجم، حتى لنا normal. به ال hook نحطوه لهنا ما حشناش بيه. المفتاح كيف كيف هذيك باش نرجعوا لها بالطبيعة. Donc يزينا من التنظيم والصنادق. Bon عندنا ذات العظم هذا الخرا لازم نحطو، والريش هذايا في سوا كهو. So قلنا météore. Donc لل météore هذا ال detector يديتكتي لك وين اخر météore طاح، وال proximity detector يديتكتي لك وين اقرب météore باش يطيح. اما مش معناها اول واحد باش يطيح، معناها شنو هي ال position وين، معناها اقرب position وين météore باش يطيح هكا. Donc هذه لازمنا red gem، هذه منين باش نجيبها ما نعرفش. Red gem والله يا عمنا، اما لازمنا knicknorite. نحنا ما عندناش knickerite، knickerite والله لا نجم نقولها. عندنا ال armor نتاعو اما ما عندناش، هي بيدها ما عندناش معناها، donc ما نجموش نعملوها يظهر لي. donc باش تراسينا في ال proximity knickerite chip، تراسينا في يا time detector. وهو ذا ب Frezarite خير على خير. donc هذه رخيصة، redstone واربع chips عندنا بزايد، و redstone كيف كيف عندنا بزايد. donc نعملو هذه اول حاجة. و bon well informed كما تشوفوا قاعد يدور، معناها ما فما حتى شيء تو pour le moment، مادام قاعد يدور هكا ما فما حتى météore قريب باش يجي. هيك علاه انا حبيت نعمل الاخرى يوريك على الاقل وين فما واحد طاح. bon هذاك لازم نستناو شويه ماذا. لا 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 ما donc apparemment ما عندناش بالرسمي منه هذاك. donc تو باش نمشيو نخرجوا شويه، خاطر في الحلقه الاخرى قعدنا قاعدين ونعرفكم ما تحبونيش نقعد قاعد وما نعمل حتى شيء، قعدنا نبنيو شويه وقعدنا نعمل شويه. donc اول حاجه ناخذ ال sharpness هذه، pickaxe وكل شيء مريقلين، ما نحتاجو كان سلاح برك normalement. ال armor مازال باهي زادا. كونش ال boots نهزو knickerite. هذه knickerite presque كاملة. donc نجمو نهزو knickerite boots feather falling باهي. وشنو اخر؟ نهز scythe ولا scythe ولا سكيتي ولا هذيا، خلينا نجربوها. Sinon كاهو normalement. ال bow نعرف روحي ما نيش باش نستعملو، donc من غير ما نهزو. البوصلة وين تهزني يا اخي؟ تهزني لل spawn يظهر لي ولا ما نعرفش وين البوصلة باش تهزني. البوصلة يظهر لي تهزني لل spawn، ال spawn اللي هو معناها في ال village غادي. donc نجمو نهزو بوصلة علاش لا. هذه نحطوها لهنا وشوية حجر ميسالش. شنو اخر؟ steel leaf شنو نعمل باه؟ ما حاجتيش باه. صناديق تعبيها والزح سايل مشكل. ال ink نحطوها هكا وعلى التنظيم هذايا شنكرهو السطل نحطوه منا. هذيا المهمة، هذيا ال meteor chip واحد مهمة ياسر تعبى المشكل الكل، كل شيء معبي. donc نحطوها غادي. Chocopedia ما حشناش بها زادا كيف كيف. sharpness تو حشنا بها. Ghast دمعة ال ghast ما حشناش بها زادا. Sinon هذه ما حشناش بها. امورنا مريقلة هكا normalement، امورنا مريقلة تو. وهذه ما حشناش بها. الخبز نحطوه غادي و let's go. Donc اول حاجه استنى نعملو ال enchantment نتاع bon خبز ماذا بينا نهز اكثر شويه خاطر 7 ماهوش نهزو حتى 13 مش مشكل. Donc توا نمشيو نعملو ال enchantment في ساعه وبعد ما نعرفش وين باش نمشيو en fait. وين باش نمشيو بالرسم؟ استنى شبيني نعمل في الواحد هلأ ما نعرفش بيني نعمل في نحب نعمل نتاع الكتاب، ما فهمتش بيني هبطت لهنا وانا ال enchantment مش لهنا. حيت bon level 29 معناها فات نجم نعمل enchantment اخرين، اما انا نخاف خاطر déjà عندنا presque كل شيء نجم نقول. Bon هذه ب 12 اما quand même sharpness 5 راهو ب 12، ما نعرفش كان الاخرى ارخص ولا حسيتو تو ولات عندنا sharpness 5 donc قويه نجم نقول بالرسمي قويه sharpness. الكتاب حاطينه سي. Donc توا نهبطو لشي seed chocobo، نتيحو منا ونهبطو منا. Donc نهزو زيتون ولا تشيك زعما. قديما مرأة عندنا، خلينا نشوف عندنا مرأة بركة apparemment اللي هي فيوري. Donc نهزو زيتون، زيتون مش نتاعنا، donc باش ترسينا في تشيك. به نهزو تشيك علاش لا، نحلوا له الباب باش ينجم يخرج ونسكروا الباب. donc حتى هذه زينتها شوية كما تشوفوا، الحلالف يحبوا يفصعوا خاطر طلعتها شوية معناها هكا هو. Bon توا وين باش نمشيو؟ Direction شقاولك هكا على الشط شوية، نحطو شوية على الشط منا معناها. Bon كان ال lag معناها خلاني، بسم الله عليك بسم الله عليك بسم الله، مسكين لازمنا واحد اخر. باش نهبط منه لازمنا chocobo اخر ما يخوش ال fall damage. فما chocobo يطيروا زادا، donc بالرسمي ماذا بيا chocobo يطير. اش خص هكا واحد يكون عنده chocobo يطير ويبدا يحوس. Bon انا لحظة، فما زادا ديما ننسى لازم نمشيو لل Nether. شو ال lag محلاه يا خويا، هبطت في الماء ومشى في البلاصة كله ما نشلقتش. Donc قلت لكم لازمنا نمشيو لل Nether. شو ال rhino هذي؟ مالا يخوفوا برجليه. هذه dimensional door تهزنا ال dimension ونضيعو فيها. Donc هذه مانيش باش ندخل لها تو. فما sand worm مش فما اخر، خلي ال monde يشارجي تو خاطر لهنا مازال ما شارجاش ال monde كما تشوفوا. Donc نقدمو بشوية بشوية خليه يتشارجي. هذه نجمو ندخلو لها زادا مرة من المرات، mais bon نحبو نشوفو حاجة. يا temple فما غادي، donc باش نهبطو لل temple وبعد ساعة نشوف. فما bateau وليه، فما bateau جو apparemment غادي، فما météore طاح وليه، فما météore طاح. يجري يجري و bateau يا معلم تاع قرص oui. اما فما blaze blaze قتل وهو blaze هبط في الماء. راهو بهيم، راهم بهيم ال mobs، راهم بهايم. هيا شنو ما هبطت شيء، ما هبطت شيء. اما عليه عندنا واحد تو وليه جو زعما تتكسر بهذه shit، ما تكسرش بهذه باش تتكسر. الاولاد باش نشيتي واحدة diamond في ساعة. تو نحاها بعد ولا معناها نقص من ال diamant تاعي. لا كيفاش تتكسر وليه؟ بال diamond كهو تتكسر apparemment. Bon تتكسر حتى بالاخرين اما بهذه اسرع واحدة. وليه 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 حيت. Désolé لازم هذايا cheat صغير نعرف، اما معناها ما مرة في القداه نلقاو. Donc هذا كيما تشوفوا الحمراء اللي هو ال Knicknorite، finalement لقينا واحدة معناها نجم نقول. Donc مازال يا معلم. اوهو هايلة l'aventure هذه بدات، وفما مازال bateau مازال shit يحرقني زعما، يظهر لي يحرقني مادام احمر هكا و orangé c'est sûr يحرق ما برشا زاد. اما الاخرى ما تكتهاش معناها، يظهر لي ما تخدمش الوحدة هذه، يمكن ما تخدمش. باش نجرب الاخرى نشوفها تخدم ولا لا.